ايه. طبعا هذا موقف صار هاي مرة بالولايه، انا قبل فترة فشفت لي ولد، شفته ضايج وبيده جقاره. زين. انا كانت عينه علي مهموم، اجا ولد لابس دشداشه سوداء. خوش. فما ادري ايش حاكى هذا الولد، طاح بهذا بالبنطلون دفعه، ذاك ما قال باطل، لخه على حلقة وشيله فوق وطقه بالقاع، شقق دشداشته، فزعنا عليهم وحيزناهم. فصار عندي فضول اساله، ياب هذا علي تعاركت وياه هيك بيك حرقه علي؟ فسولف لي قصته هو، قال هذا ايش سالفته ويش سالفة، وثقت قصته بيت ابو ذيه. خوش. شلون سالته وشلون جاوبني. والله والنعم. فقلت له ايش جرى بينك وبينه من لخيته على حلقة وثوبه الاسود؟ من لخيته. ايش جرى؟ اركب ابو ذيه. ايش جرى؟ اركب ابو ذيه مختصرها. والله يستاهل التصفيق. الله. الله اكبر. الله. ايش جرى بينك وبينه من لخيته على حلقة وثوبه الاسود؟ من لخيته. قال هذا المن عشقنا من لخيته ورفضنا وعبث قام ويعيد. الله. الله.